لكم واش كانوا دايرين هاد الفويوات اللي هنا. كانوا دايرين العتروس الكحل اللي كانوا مربيينه ثم وحاطينه في ال couloir داخل. واش هو العتروس الكحل؟ المخابرات الجزائرية كان عندها عتروس كحل، وهذا العتروس جاي ضخم، وهذا العتروس دايرينه مروضينه على اللواط، على اللواط. وهذا القصة يعرفها العديد، يعرفوا قصة العتروس والترويض تاع العتروس هذا على اللواط اللي كانوا يعتقلوهم في وقت ما سابق. كانوا يجيبوهم وينحوا لهم أكرمكم الله، لأن لا حياء في الدين في أمور كما هذه لازم يعرفها الشعب الجزائري. كانوا يعروهم ويجيبوا العتروس يمارس عليهم هذاك اللواط. قبلها كان عندهم ناس مختصين في هذا المجال، des éléments تاعهم. تسقسوا على قصة العتروس في مركز عبلة للمخابرات، الإجرام تاعهم لا ينتهي.